فطار اول يوم رمضان، فتة كزبرة بالموزة ما حصلتش. اول حاجة زيت وزبدة سخنين وهحط عليهم اللحمة وهقلبها لحد ما تاخد لون. بعد ما تاخد لون هحط لها التوابل اللي كاتباها لكم في الكابشن، واحط لها شوية مية مغلية. مش هكتر المية عشان انا مش بحب طعمها يبقى مسلوق. هغطي اللحمة واسيبها تطرى خالص. في طاسة تانية هحط زيت وزبدة، حتة توم كبيرة، وحمر مع التوم الكزبرة الخضراء. بعد ما احمر الكزبرة الخضراء كويس هحط شوية زيت كمان، واحط معلقة كبيرة كزبرة ناشفة وملح وفلفل. بعد ما اللحمة استوت هحط اللحمة مع الكزبرة اللي انا قلبتها، واحط على اللحمة كوباية لبن كامل الدسم وكوباية ونص كريمة حلويات، واحط لهم واحدة مرقة واظبط الملح والفلفل. هسيب الصوص يغلي مع اللحمة 10 دقايق عشان اللحمة تاخد من طعم الصوص. هبتدي بقى اغرف الفتة. عيش شامي انا محمراه في الاير فراير او محمراه على النار. هحط لاير من الرز عليها شوية من الصوص، وبعد كده بقية الرز عليه اللحمة، وهغرقهم ببقية الصوص واشيل شوية للي عايز يزود. وهحط على الوش لوز متحمر، وكله احلى فتة.